عسلامة شباب، ان شاء الله تكونوا بألف خير. مكملين مع ال site e-commerce Laravel متاعنا كالعادة. donc Laragon باش نديماري les services متاعي. OK، ال terminal ولهنا باش نلانسي l'application متاعي PHP artisan serve. OK، استنى شوية لين ديماري l'application متاعنا ونكملو خدمتنا. très bien، به voilà. OK، وهذا ال code source نتاعنا. به، donc في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش نصنعوا ال commande نتاعنا، كيفاش نصنعوا ال lignes de commande وكيفاش نافيشيوهم في ال carte نتاعنا في ال interface. OK، donc لهنا به هذا ال site نتاعنا. OK، juste كيما قلت لازمني نلوغيني /login باش نجم نكوموندي، لازمني نلوغيني نحل ال database باش ناخذ ال client نتاعي. OK voilà، open. voilà هذا ال database نتاعنا. ben très bien، e-shop Laravel normalement user، وباش ناخذو من ال user ال client نتاعنا. OK، نحل ال compte ولهنا من 1 لل 9 ال mot de passe نتاعنا. voilà به باش نرجعو لهنا لل home page وين فما les produits. OK، كيما قلنا باش نحاولو نكمانديو par exemple اي حاجه. donc نشوفو les détails ومن بعد نجي لهنا نحط ال quantité ونعمل add to cart، ولهنا normalement باش تجيني ال carte نتاعي لهنا اللي فيها الليستا نتاع les produits. به لهنا فما مشكلة صغيرة لهنا في ال carte نتاعنا، ان هي شنية؟ انه لهنا كي نبدا par exemple produit كومونديتو مرتين كيف هذا مثلا الكاميرا كومونديت منه مثلا 4 وما زلت في نفس ال panier ولا في نفس ال carte نتاعي، تو ما خلصتش انا، تو ما عملتش proceed to checkout، ما زلت وزدت كمانديت مرة اخرى، رجعت انا مثلا بدلت رايي باش نكماندي في عوض كنت باش نكماندي 4 نولي باش نكماندي مثلا 3 اخرين ولا 7 ولا 6 ولا الحاصل باش نزيد في ال carte نتاعي. لهنا شنو يصير réellement؟ يصنع لي ligne de commande جديدة يحط لي فيها ال commande اللي ولا plutôt ال produit اللي déjà موجود كيما لهنا كاميرا اللي normalement ما يصيرش الشيء هذا. normalement كي نكماندي انا كمانديت كاميرا قبل كمانديت منها 4 كعبات ولتو ما خلصتش، نرجع باش نكماندي الكاميرا مرة اخرى مرتين، normalement juste نبدلو في ال quantité لهنا نتاع الكاميرا هذيك، كانت مثلا 4 تولي 7 ونفس ال produit لهنا، ما نعاودش نصنع ligne de commande جديدة، لا نفس ال ligne de commande اما juste ال quantité لهنا هي اللي تتبدل، و bien sûr وال total نتاعي هو اللي يتبدل. OK، donc الغلطة هذه لازمنا نرجعوا نصلحوها لهنا. فيعني لهنا في ال store نتاعي اللي هي وين تصير normalement ال création نتاع ال commande نتاعي وال création نتاع ال ligne de commande. OK، donc لهنا لازمني نزيد هالسيناريو هذا، السيناريو وين ال produit اللي باش نكمانديه يكون déjà موجود عندي في ال commande نتاعي، وقتها juste نبدل ناخذ ال quantité ونزيدها على ال quantité القديم. OK، donc normalement السيناريو هذا يصير لهنا في ال partie هذه وقت تبدا déjà ال commande نتاعي موجودة en cours وفيها des lignes de commande وفما des produits et cetera. donc وقتها انا باش نشوف est-ce que ال produit هذا اللي كمانديتو انا تو موجود déjà في ال commande نتاعي ولا. OK، donc لهنا لازمني نعمل check على الحاجة هذه. OK، donc باش نجي لهنا باش نقول له check if produit existe. OK، باش نشوف اذا كان ال produit نتاعي existe في ال commande هذيك في ال ligne de commande plutôt. OK، donc باش نجي لهنا باش نعمل $commande اللي هي ال commande نتاعي flèche. OK، flèche شنو؟ normalement من ال commande انا لهنا عندي relation نجم نكسيدي على شنو؟ على les lignes de commande. نمشي لل commande لهنا voilà، وعندي fonction déjà صنعناها اسمها ligne de commande اللي هي حددنا فيها ال relation. نرجع لهنا وين voilà لهنا. donc voilà، donc لهنا ligne de commande هذيك باش تعطيني les lignes de commande اللي موجودين في وسط ال commande هذيك. OK، باش نجي لهنا باش نقول له for each. OK، $commande de ligne de commande as $ligne de commande. OK. $ligne de commande ولا ligne C، OK. باهي، و book ونحل les accolades نتاعي، voilà. ولهنا باش نعمل ال check نتاعي نتاع l'existence. باهي، انا باش نسيبوزي من الاول، باش نسيبوزي اللي existe، اللي هو ال champ، plutôt ال variable اللي باش نتستي به انا هنا، باش نسيبوزي اللي existe هذه false، OK، ما فماش ال produit نتاعي، OK. Donc لهنا من الاول supposer اللي ال produit نتاعي ماهوش موجود déjà parmi lignes de commande، OK، اللي في ال commande هذيك. Sinon باش نعمل ال boucle بتاعي for each commande de ligne de commande as ligne de commande ligne C، OK. If لهنا، if شنو؟ If $ligne C اللي هو هذا، OK، ligne de commande نتاعي de شنو؟ De normalement، نرجع نثبت في ال base، normalement في ligne de commande، OK، product ID، OK، de product ID، OK، ده شنو هو؟ Égal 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 شنو هو؟ Égal égal $، شنو هو؟ $request. Normalement وين موجود هو ال ID نتاع ال produit نتاعنا؟ اللي هو ها هو موجود في ال request نتاعنا. Donc $request de ID product، OK. Donc لهنا اذا كان ال produit نتاعنا، plutôt اذا كان ال ligne de commande ال produit اللي في وسطها égal égal ال request ID product، معناها ال produit نتاعنا راهو déjà existant. باش نجي لهنا شنو نعمل؟ Tout simplement نقول له $existe égal true، OK. ولهنا شنو باش نعمل؟ باش نعمل ال update نتاع شنو؟ نتاع ال produit نتاعي، نتاع ال quantité. Donc نجي لهنا نقول له $ligne C، OK، de product ligne C لهنا اللي هي ligne de commande. Normalement زاد في ligne de commande نجم نكسيدي لل produit، plutôt مش ال produit، انا مانيش نبدل في ال produit. شنو باش نبدل؟ باش نبدل، voilà، في ال quantité، juste في ال quantité، OK. Ligne de commande de QTE والا ال quantité، OK. شنو باش نحط فيها هذيا؟ Bien sûr مانيش باش نحط فيها، انا باش نزيد عليها، OK. Donc plus égal، donc باش نزيد على ال valeur القديمه اللي فيها، OK، plus égal شنو؟ ال quantité الجديده اللي هي موجوده في ال request de quantité. لهنا contrôle V، OK. Donc ال ligne commande القديمه اللي فيها ال produit هذا، ال quantité نتاعها باش نزيدها ال quantité اللي جبتها منين؟ جبتها من ال formulaire نتاعي، OK. و bien sûr لازمني نسجل هذه. Donc ligne C شنو باش نعملها؟ باش نعملها update، OK، voilà. Donc existe true، OK. ولهنا ال ligne de commande de quantité باش نزيدها ال quantité نتاع ال produit هذه اللي باش نزيدها زياده. Sinon، OK، و bien sûr نعمل ال update لهنا، OK. Sinon ما عنديش، donc ماهيش égale، ماهيش موجوده ال produit نتاعنا في parmi les lignes de commande، donc نتعدى ونعمل ligne de commande جديد. Donc هنا شنو باش نعمل؟ وقتاش انا باش نتريتي هذا؟ باش نصنع انا réellement ligne de commande جديده وقت if شنو؟ If $existe، OK، égal false. Donc لهنا هذه if $existe، OK، باش نحط فيها هذا من الكل، contrôle X لهنا. Bien sûr هذه if $existe معناها اذا كان شنو؟ اذا كان ال existe true. انا bien sûr باش نصنع ligne de commande جديده وقت تبدا ال existe false مش true، خاطر true معناها موجود ال produit نتاعنا. Donc نزيدها ال point d'exclamation هذيك باش نقول اذا كان existe false، ونقصد بها انه ال produit نتاعي ماهوش موجود parmi الليستا، parmi les lignes de commande في وسط ال commande هذه courante، OK. Donc لهنا هذه ال cas الاولى وين ال produit نتاعنا موجود، donc juste باش نعمل update على ال quantité، OK. ال cas الثانيه وين ال produit نتاعنا ماهوش موجود parmi lignes de commande، وقتها باش نصنع ligne de commande جديد، OK. باهي، نرجع لهنا وباش نحاول توا نتستي. Donc نرفريشي bien sûr ligne ال carte نتاعي. OK، باهي، نرجع لل page principale اللي هي ال home نتاعي. باهي، قبل ما نرجع نقمرو produit باش نكماندوه مرة اخرى. باهي، نكمانديو الماك هذا ونشوفوا اذا كان صنعنا لنا ligne de commande جديدة فيها الماك، راهو خدمتنا ناقصه ولا غلطه. اذا كان بدلنا juste في ال quantité رانا صحاح. OK، donc نرجع لهنا، نرجع لل home لهنا، entrée، voilà، مش نكماندي الماك مرة اخرى اللي هو هذا، view details، وباش نمشي لهنا وباش نكماندي 3. OK، باهي، نعمل add to cart، voilà. ولهنا شنو صار؟ الماك لهنا ما تصنعش مرة أخرى، و normalement تبدلت ال quantité وتبدل ال total. هاك تبدلت ال quantité ولات 6. كان نرجع لهنا، هاكا 6 ال quantité نتاع الماك. باش نرجع لهنا نعاود نكماندي par exemple، نعرفش انا، من الماك لهنا باش نكماندي 10 اخرين، نجي لهنا tout simplement 10، نعمل add to cart، normalement باش تولي ال quantité 16 وال somme باش يتبدل. voilà، نهبط شوية et voilà، هاكا 16 وال somme نتاعي bien sûr تبدل. OK، ونفس الشيء اذا كان نكماندي مثلا بولو، ما يعاودش يعمل لي ligne commande جديده. هنا نمشي لل polo، voilà، view details، نكماندي من البولو مثلا 7 اخرين، نعمل add to cart. donc شنو يصير لهنا؟ voilà، يبدل لي في ال quantité، voilà، يبدل لي في ligne de commande. ولهنا نكونوا صلحنا الغلطة نتاعنا. توا ما عادش باش نلقاو des produits معاودين لهنا، باش نلقاو produit بركه. واذا كان زدت كومانديت مرة اخرى، donc juste باش يبدل لي لهنا في ال quantité نتاع ال ligne de commande نتاعي. باهي، donc هذه المرحلة الاولى، انه احنا صلحنا الغلطة هذه نتاع انه ال produit نكمانديه مرتين، ما يلزمش يتصنع لي deux lignes de commande، لازم ligne de commande واحدة برك في ال commande معين. باهي، توا الحاجة الثانية اللي هي شنية؟ انه لازمني كي نكليك انا لهنا شنو يصير؟ تتفسخ لي ال ligne de commande هذيك. OK، تتنحى complètement من ال cart نتاعي، و bien sûr زادة تتنحى من ال base. OK، donc l'action هذيك هي tout simplement delete. شنو؟ delete ligne de commande. باهي، donc delete ligne de commande باش نعملها لهنا public function، OK، نسميها ligne de commande، ligne commande destroy. OK، باهي، ال ligne de commande destroy هذه باش نعطيها اكيد ال ID تاع ال ligne de commande، لهنا ID LC، ID ligne de commande. ولهنا شنو باش يصير؟ donc لحظة بركة، ال public هذه البر لهنا، voilà. باهي، لهنا شنو باش يصير؟ donc باش ناخذ الساعة ligne de commande، donc dollar LC égale ligne commande اللي هي الموديل نتاعي، ligne commande 4 points find، OK، dollar ID LC، باش نجيبها السنة ال ligne commande نتاعي. ومن بعد شنو نعملها؟ باش نفسخها، donc dollar LC de delete، فسخ لي ال ligne commande هذيا. OK، و bien sûr لهنا redirect back، redirect back، ولهنا success. OK، ligne de commande supprimée، والا ال message اللي تحبوا تعملوه. OK، voilà، هذه شنية؟ ligne de commande destroy. به، لازمني bien sûr نصنع لها ال route هذه ligne de commande destroy. donc نجي لهنا، OK، les clients نتاعي، voilà، لهنا contrôle C، contrôle V، لنا client نسميه LC، ولنا bien sûr باش نعطيه ال ID، ID LC، وال action هي destroy ولا delete. باهي، هذا وين باش يصير؟ باش يصير في ال commande contrôleur. OK، في ال fonction اللي اسمها commande contrôleur، fonction اسمها ligne de commande destroy، voilà. OK، و bien sûr لازمنا ال middleware auth، لازمني انا connecté باش نجم نفسخ ال ligne de commande هذه. باهي، très bien. به، توا اش لازمني نعمل؟ لازمني نهز ال lien هذا، contrôle C، ونمشي به لوين؟ لل page نتاعي اللي فيها ال cart. donc هذه ال cart نتاعي لهنا، نهبط شويه و normalement هنا هي ال bouton اللي فيها l'action تاع supprimer. normalement هذه وين فما، لحظة، TND، اي، normalement هذه هي. نثبتو بعد ال total. donc بعد التوتال نورمالمون توتال ريموف. دونك نورمالمون هذه هي l'action. ده لهنا bien sûr مش bouton a، لهنا a ولهنا href. OK، contrôle V لل route نتاعي. ولهنا شنو باش نعطيه؟ باش نعطيه l'ID تاع شنو؟ نتاع ligne de commande. donc dollar LC، LC de ID و destroy. باهي، ولهنا ال a نتاعنا لهنا، نجي لهنا نريفريشي وباش نجرب. OK، donc باش نحي انا ligne de commande هذيا، نكليكي على هذه، voilà، هكا c'est bon وتفسخت. نحي مثلا تاع الكاميرا كانون هذيا، هكا تفسخت، c'est bon. نحي زادة متاع الماك مثلا، هكا تفسخت. نحي البولو، تفسخت. نحي زادة الكاميرا باش تولي ال cart متاعنا فارغة، هكا تفسخت، وهذا ال cart متاعنا فارغ. ونرجع لل database متاعي، نرفريشي لهنا، voilà، presque تفسخوا الكل، بقاو كان هذوما تابعين وحيد اخرين. OK، نرجع لهنا، كان نرجع ونحاول نكماندي مرة اخرى ونشوف est-ce que يخدم مريقل ولا. view details، باش نكماندي الماك هذا، نكماندي كعبة ماك، add to cart، voilà، هذاك الماك. نرجع لهنا باش نكماندي مثلا الكاميرا هذه مرة أخرى، نجي لهنا نكماندي كعبتين من الكاميرا، add to cart، et voilà، هاكا. باه، كعبتين كاميرا والسومة متاعهم والدنيا الكل. باه، مثلا تو باش نرجع للماك هذا ونعاود نكماندي منه ثلاثة اخرين، شوفوا est-ce que باش يصنع لي ligne de commande جديدة والا يبدل لي في القديمة. add to cart، et voilà، هكا بدل لي في القديمة، ولات أربعة، كانت un بكري كانت تفكروا، وحسب لي ال total لهنا. OK، tout simplement نكليكي هنا ينحي لي الماك من الليستة هذيك من ال cart نتاعي. voilà، donc هذه gestion كامله نتاع cart، كيفاش نزيد produit، كيفاش نزيد commande، كيفاش نزيد ligne de commande، كيفاش نفسخ، et cetera. هذا الكل donc عملناه في ال cart نتاعنا، والسيناريو نتاعنا توا presque logique وصحيح.